السلام عليكم ورحمة الله. اخوان واخوات، نتمنى تكونوا بخير. ولا عرفتي راه كنبغي، حتى كنعيا ما كنبغي ندخل سوق راسي، ولكن ملي كنبقى نسمع هادشي راه كتجي راه كنبقى نضحك. عرفتي باش كيضحكوني هذوك صحاب الشبهات وما كايناش السنه، ما كاينش الدين. عرفتي متناقضين، وترى عندهم واحد التناقض ما فهمتش واش كيديروها بالعاني ولا واش ما كيستوعبوش شنو كيقولوا. ولا الدكتور شنو غيقول؟ احاديث مكذوبة الا حيدناها ما بقى عندكم والو، يا غتقادوا هاد الاحاديث يا غنحيدوها واحد بالواحد. دابا بغيتكم تامنوا معايا هاد الكلام، احاديث مكذوبة يا غتحيدوها، حيت كنبقى نكتب داكشي اللي كيقول، يا ما غيبقى عندكم والو. غنقادوها في حالات زعما قادها انت، وانت اعلم، وانت الدكتور العالم ديال الكون، قادها. تفضل خذ صحيح البخاري، خذ الكتب الست، خذ صحيح مسلم، وبدا من كتاب يعني الوحي، باب بدء الوحي، حديث ديال عمر بن الخطاب إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الحديث في صحيح البخاري. بدا انت قاد لينا، الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك به، قاد لينا هاد الاحاديث. حنا ما قادرينش، العلماء ما قدروش، غتجي انت واش كتعرف اش كتقول ولا؟ وتوجه اساطين ديال العلم والجبال الجهابذه ديال الحفظ، والعلماء كبار، عرفتي العلل كيجبدوا العلة ديال الحديث، عرفتي كيفاش كيجبدوها؟ الدارقطني ويحيى بن معين والامام احمد وعلي بن المديني وابن الجوزي وابن حبان والنسائي والجهابذه ديال العلم. والبخاري ماشي كنقول لك والفلتر والو، عرفتي بعدا غير اللي شرحوه الكرماني وابن حجر العسقلاني وعمدة القاري للعيني، عرفتي باش قرا وقرا، الله يرحم لك الوالدين وقرا بعدا. هادو كاملين ما قدروش، صار ماشي مشكل، ما قدرتوش، هو غادي يقدر. واش كتسنى؟ قلتي غادي تقادوا ولا قادهم لينا انت، حنا ما قدرناش، قادهم انت. شنو كيقول عاوتاني؟ السلسلة ديال الحديث فيها 15 واحد ما كيعرف واحد، لا بقى غير طوال الفيديو. انت شنو هي السلسلة ديال الحديث؟ حدثنا فلان مثلا، حدثنا الحميدي قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم قال. واش عرفني عن؟ واش كتعرف شنو الشرط ديال البخاري؟ هو التصريح بالسماع واللقاء، عقل عليها، التصريح بالسماع واللقاء. يعني اي واحد في ذاك السند راه ملاقي معاه وسامع منه. واش كتفهم؟ خاصك تقرا علم المصطلح، قرا مصطلح الحديث، فهم شوية. شي انا دابا راه جاهل، انا انسان عادي، ولكن فاش كنجي كنسالي العمل ولا التجارة ولا كنجي كنحل الكتاب وكنبدا نقرا، كنوعي، كنقرا اي كتاب غير باش تعرفها، اي كتاب كنقراه، اي كتاب كنحلو كنقراه وكنخدم دماغي، الدماغ كيبدا يحلل، كنشوف وكنتامل، ماشي كنبقى كنهضر وانا ما راه خاصك تقرا. انا 15 فين شي حديث فيه شي 15 واحد، وريني هاد 15 واحد شي. واش عمرك شي بعدا خاصك تعرف ملي كتكون العنعنه خاص يكون الاتصال، ولا كانت العنعنه ديال المدلس كيبداو يفتشوا، راه هادشي راه بحر، راه ما غتقدرش عليه، راه بحر ما تقدرش. وثاني هاديك الهضرة السوقية ديال السوق، حتى ما كنبغيش نقول، ما كنبغي نبعد من هادشي وما سوقيش، ولكن راه كيضرني خاطري، راه كيبقى فيا الحمل شي واحد كيبقى يطعن في الدين. حشومه، علاش كطعن في الدين؟ اش داروا لك هاد الناس هادو؟ كيقولوا الجنة والنار ما كاينينش، والطرطق والطقس. انت شكون غيطرطق؟ راه غطرطق انت، حنا راه الحمد لله بخير، ما والو، كل شيء عايش بخير. ربما راه كيستهزئوا بك، والله لا شتي اللي كنقول راه غير نصيحة لاي واحد، لان حنا الحمد لله كنبقاو مسلمين واخوه وكاملين في العالم كله، يعني ضروري كيكون بيناتنا النصح والتعامل. علاش كتقول السلام عليكم؟ يعني تلقي السلم، السلام عليكم، تحية طيبة. عرفتي واحد الكلمة قالها، سيكون الدين على حقيقته من هنا قدام، زعما ما كانش الدين قبل. الله عز وجل يقول اليوم اكملت لكم دينكم وانت تقول غادي نوريكم الدين على حقيقته، اذا صدق الله وكذبت. حنا غنخليو القران ونتيقوك انت. وكيقول عاوتاني الدولة العباسية خرجات الحديث، شنو هو باش عرفتيها؟ عطينا خويا شي سند. ماشي الدولة العباسية اللي خرجت الحديث. اول من كتب الحديث هو ابن شهاب الزهري. اول ما غيبدا العقل على هذه المعلومة هذه، زيد حتى هي اضيفها الى معلوماتك. عاوتاني كيقول حفظوا الحديث. علاش؟ شنو هو المشكل اللي ما يحفظش الحديث؟ اي واحد يقدر يحفظ الحديث، اي واحد تعطيه حديث يحفظه، اي واحد شي اي اللي اضعف واحد في الحفظ يقدر يحفظ 10 ديال الاحاديث كاع سيدي في الشهر، في شهرين. هذوك راه جهابذه ديال الحفظ، دوك الله عز وجل عطاهم واحد القوة ديال الحفظ انت ما تقدرش عليهم. وكيقول لهم دخل سوق راسك، وندخل سوق راسك انت الاول، وانت اول واحد خاصك تدخل سوق راسك. كون دخلتي سوق راسك كاع ما يهضر معاك حتى واحد، لا انت لا من هم على شاكلتك. كيقول لك الجنة ما كايناش، ما مخلوقه. شوية زدت واحد شوية سمعتو كيقول ماشي كنقول الجنة ما كايناش، وحنا بغينا نعرفوا دابا كاينه ولا ما كايناش. الله يرحم لك الوالدين. قال لك انا لا اكذب بالسيرة. وشنو هي السيرة؟ السيرة حتى هي راه تي جات باسناد، حتى هي السيرة ديال بنو اسحاق وبنو هشام. شكون روى هذه السيرة هذه؟ مع العلم ان العلماء قالوا كثير من الاخبار التي جاءت في السيرة مكذوبة وغير صحيحه. وانت كتقول شوف دابا غنخليو حنا الحديث اللي فيه المحدثين وكيقلبوا العلماء وغادي نحيدو. دابا انا كنمشي معاك بالعقل، انا ما بغيتش نبقى نجاوبك انا كيف ما انت ما كتامنش بالحديث. اذا اش غناخذوا السيرة ولا انت دابا ما بغيتيش الحديث وبغيتي السيرة، شنو هو اللي اصح في الاسناد، السيرة ولا الحديث؟ اجاوبني. الا قلتي لي السيرة غنطالبك بالاسناد، هذاك الاسناد اللي غتجيب هو اللي غنجيب لك انا في الحديث. شنو غدير هذيك الساعة؟ قال لك غنريبوا الحديث واحد بالجوج. هذا هو راه كتجيني الضحك. انت اش كتقول؟ الله يهديك، الله انت اش غتريب وانت اش كتصعب؟ واش كيحساب لك دابا انت كتقرا؟ واش عارف هذا العلم ولا؟ الله يرحمك وقرا قرا قرا، واش عارف هذا العلم شنو هو ولا لا؟ وتكون كجهابذه ديال الحفظ والعلم، اساطين 50 60 سنة ديال العلم ما كيرتاحش وما قدرش. بلا ما نقول هذوك الطوائف واللي بغاو يحاربوا البخاري، والو باقي البخاري وباقي الى الان كاين. سلعتكم الحديد نهار تحيد ليكم ما يبقى عندكم والو، تبهدلتوا. شكون اللي ما تبهدلنا؟ الحمد لله. شكون اللي تبهدل؟ وريني شي واحد محدث او حافظ للحديث، وريني شي عالم محدث تبهدل، غير وريه ليا، وريه لنا. اي كاع علماء الحديث من نهار بداو الحمد لله لهم القيمة وعندهم الرفعة وعندهم التوقير والتبجيل والاحترام من الناس. اش كتقول؟ اش التناقض؟ عاوتاني مازال غنبقى نقلب في داك الكلام اللي كتقول وغادي نجاوبك عليه.